بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر رضي الله عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. نعم. الحديث الثاني شيخ. ها؟ الحديث الرابع. لا. نعم. عبد المجيد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. وحج ولا حج؟ حج. وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. نعم. نعم. يلا نايف. أحسنت. عبد العزيز تفضل، ارفع صوتك. ايش؟ أعد أعد. قال: هي سمعته. أحسنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لازلنا بالحديث الثاني، حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، حديث عمر رضي الله عنهما، حديث جبريل عليه السلام. وهذا الحديث حديث كما سبق الكلام عليه، حديث عظيم، وسماه أهل العلماء بأنه أم السنة، يحتاج إلى وقفات طويلة. فلو أنتم سمعتم الحديثين أحسن، حتى الإنسان يراجع أكثر. يعني تسمع حديث الجديد والحديث الذي نحن فيه، فكل ما سمعت أكثر كل ما رسخ بإذن الله الحفظ. فكنا وقفنا على شرح المفردات الحديث، حديث جبريل عليه السلام. فقول
بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. بين هنا ظرفية، وما هنا زائدة يعني للتأكيد، بينما، وزيادة المبنى زيادة في المعنى. وجلوس مبتدأ، وخبره عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقوله إذ طلع علينا رجل، إذ هذه فجائية، هذا يدل على أن هذا الرجل الذي طلع عليهم فاجأهم بالخروج، بمعنى طلع أي ظهر عليهم، فهم جلوس عند الرسول صلى الله عليه وسلم، فطلع هذا الرجل عليهم قادما إليهم ومقبلا عليهم. ورجل هنا نكرة، فهم لا يعرفونه، وهذا الرجل هو جبريل عليه السلام. وجبريل عليه السلام كما سبق معنا في الدرس الماضي هو ملك كريم، بل هو أفضل الملائكة، ويتمثل ويتشكل. أعطاه الله عز وجل القدرة، بل أعطى الملائكة جميعا هذه القدرة. قيل أن هذه القدرة أيضا أعطاها الله عز وجل للجن في التمثل والتشكل. قد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن قتل الحيات في الدور، لأنها قد تتشكل على شكل حيات، الجن يتشكلون على شكل حيات، فنهى عن قتلها في الدور حتى يعني يطلب منها الخروج من البيت، فإن خرجت وإلا قتلت. فالملائكة عليهم السلام يتشكلون، كما مر معنا في التفسير أنهم جاءوا إلى إبراهيم عليه السلام على شكل أضياف رجال. هل أتاك ضيف إبراهيم المكرمين ونبئهم عن ضيف إبراهيم، يعني ملائكة. فالملائكة يتشكلون ويتمثلون، وكما قال الله عز وجل في شأن مريم فتمثل لها بشرا سويا، قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. هي تحسب أنه بشر، فإذا هو ملك. فجبريل عليه السلام هنا تشكل وتمثل على شكل رجل. وقد كان يأتي النبي صلى الله عليه وسلم على شكل رجل في بعض أحيانه، ليس في كل أحيانه. فجبريل عليه السلام يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم في الوحي وينزل عليه بالوحي على أحوال كثيرة. وقد نزل حين نزل المرة الأولى، ثم نزل مرة أخرى ثم رآه مرة أخرى على هيئته التي خلقه الله عز وجل عليها، له 600 جناح يسد الأفق. ففزع النبي صلى الله عليه وسلم منه فزعا شديدا، فزع من المنظر وهاله المنظر، فرجع إلى خديجة رضي الله عنها فزعا يقول زملوني زملوني. فجبريل عليه السلام ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم بأشكال مختلفة، لأن الله عز وجل مكن الملائكة من التمثل والتشكل. فهنا جاء على شكل رجل، قيل يعني كان ينزل على النبي صلى الله عليه وسلم على هيئة رجل من الصحابة، وهو دحية الكلبي، وقد كان رجلا جميلا. لكن هل جاء في هذه الحادثة على هيئة دحية الكلبي؟ الذي يظهر الله أعلم أنه لم يأتي على هيئة دحية، لأنهم يعرفون دحية، فلو أنه لقالوا دحية، لكنهم لم يقولوا ذلك، فتبين أنه جاء على هيئة رجل آخر، وأنه وإن كان يأتي في
للنبي صلى الله عليه وسلم على هيئة دحية الكلب، إلا أنه في هذه الحادثة لم يأتي على هيئته، على هيئة دحية، لأنه لو جاء على هيئة دحية لقال الصحابة هذا دحية، لكنهم قالوا كما في الحديث في كلام عمر رضي الله عنه: لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. وهذا طبعا يظهر أنه على غلبة ظن عمر رضي الله عنه أنه لا يعرفه من الصحابة أحد. وذكر ابن حجر رواية أن بعضهم نظر إلى بعض فقالوا لا نعرف هذا، يعني استغربوا. فمجيئه عليه السلام إلى مجلس الرسول صلى الله عليه وسلم بهذه الهيئة أمر عجيب، فهو على هيئته التي تشعر أنه كأنه رجل خارج من بيته متهيئ للذهاب إلى هذا المكان، فليس فيه آثار السفر، فإن السفر في القديم له آثار شديدة. القادم من السفر يظهر عليه الآثار، وهذه الآثار من الشعث والغبار والتعب. أما هذا الرجل الذي فاجأهم أنه طلع عليهم في مجلس النبي صلى الله عليه وسلم فليس عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. فهنا أمران غريبان: أنه لا يعرف من أهل المدينة، والمدينة صغيرة أهلها يعرف بعضهم بعضا، وأيضا ليس عليه أثر السفر أنه قادم من بعيد، وحاله حال الذي خرج من بيته لتوه، متنظف ومتهيئ، فالثياب بيضاء ناصعة والشعر أسود. هذا كله أمر معجب وغريب، ولذلك أشار عمر رضي الله عنه إلى هذا فقال: لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. فجلس إلى رسول الله حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، يعني ذهب واتجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم كأنه يعرف النبي صلى الله عليه وسلم، وجلس إليه بمعنى أنه جلس مقابل له، قابله مقابلة، حتى يعني جاء في الوصف: أسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه. وقوله وضع كفيه على فخذيه، الضمير في وضع كفيه على فخذيه على فخذ النبي صلى الله عليه وسلم أم على فخذ الرجل الذي هو جبريل عليه السلام؟ اختلف الشراح في هذا، قيل إن الضمير يرجع إلى الرجل، وقيل يرجع إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، والأول أرجح أنه يرجع إلى الرجل اللي هو جبريل عليه السلام. وقال العلماء إن هذه الجلسة جلسة متعلم ومتأدب، أن يجلس لهذه الجلسة بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، فأراد أن يجلس جلسة متعلم متأدب مع الرسول صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم. هل سلم لما جاء؟ ما ذكر أنه سلم. جاء في بعض الروايات قيل أنه عند أبي داود أنه سلم، ولكن ليست رواية قوية فيه، أنه لما بلغ البساط سلم. ثم قال: يا محمد. وهذا من أعجب الأمور أن ينادي يا محمد.
ولم يقل إيش؟ يا رسول الله. قال بعض العلماء إن قوله يا محمد حتى يشعر أنه أعرابي، لكن ما يظهر الله أعلم أن الصحابة فهموا أنه أعرابي، لأن الأعراب معروف حالهم وأشكالهم وهيئاتهم، وليست هيئة هذا الرجل كهيئة الأعرابي أبدا. لكن هناك سر، بحثت ما وجدت كلام للعلماء فيه لماذا قال يا محمد ولم يقل يا رسول الله، إلا ما قاله أكثرهم في أن هذا يشعر أنه أعرابي. وما الداعي أن يشعر أنه أعرابي؟ هل هناك داعي؟ ليس هناك داعي، إنما قال يا محمد ولم يقل يا رسول الله. هذا في الروايات، في جميع الروايات قال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقوله أخبرني سؤال يسأله النبي صلى الله عليه وسلم، وبمعنى أخبرني يعني وضح لي، بين لي الإسلام. فأجابه الرسول صلى الله عليه وسلم على سؤاله فقال الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. فقال صدقت. فعجبنا له. هذا العجب الثاني. العجب الأول ما هو؟ يا محمد. لا، غير يا محمد. هم ما ذكروا أنهم ما تعجبوا في يا محمد. أيوة أحسنت يا محمد. أن ثيابه أنه شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. هذا عجب. العجب الثاني أنه يصدق النبي، يسأله ويصدقه. ومن عادة السائل الذي يسترشد ويستعلم أنه لا يصدق، إنما يسمع فقط. فقال صدقت. قال فعجبنا له يسأله ويصدق. وقوله فعجبنا يدل على أن العجب كان من الصحابة جميعهم. وهنا سأل عن الإسلام أولا. والإسلام هو له معنيان. المعنى الأول العام هو معنى عام شامل، وهو أن الإسلام هو الاستسلام لله بتوحيده وطاعته والخلوص من الشرك. هذا معنى عام. وقد وصف الله عز وجل الأنبياء السابقين بأنهم مسلمين، بأنهم مسلمون بهذا المعنى، معنى الإسلام العام. والمعنى الخاص هو دين الإسلام الذي ختم الله به الأديان والرسالات، وهو الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. هذا المعنى ايش؟ الخاص. المعنى العام هو الذي سبق تعريفه، أنه الاستسلام لله بالتوحيد، الطاعة، القياد له بالطاعة والخلوص من الشرك. فهو هل يسأل عن الإسلام العام أو الإسلام الخاص؟ الإسلام الخاص الذي هو الدين الذي أرسل الله به محمدا صلى الله عليه وسلم، وهو الذي قال فيه جل وعلا إن الدين عند الله الإسلام. وقال ومن يبتغي
غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. فعلم النبي صلى الله عليه وسلم أن يسعى الإسلام الخاص، فقال الإسلام إيش؟ أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة، تؤتي الزكاة، تصوم رمضان، وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. فذكر الإسلام بأركانه، الأركان الخمسة، وهي التي جاءت في الحديث الثالث الذي سمعتموه، حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه. وهذه الأركان الخمسة للإسلام التي ذكرها الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث، وجاءت في أحاديث أخرى كحديث عبد الله بن عمر، هي الأركان التي يقوم عليها الدين، يقوم عليها الإسلام. لا يمكن لا يكون الإنسان مسلما حتى أولا يشهد أن لا إله إلا الله، هذا أول، يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ولذلك إذا دخل أحد في الإسلام، دخل الإنسان في الإسلام، فإنه يؤمر بإيش؟ الشهادة، يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. هذا الركن الأول من أركان الإسلام، وهي كلمة التوحيد، شهادة التوحيد. والثاني إقامة الصلاة، المرتبة الثانية والركن الثاني من أركان الإسلام إقامة الصلاة، وأن يأتي بها تامة بأركانها وواجباتها، وإيتاء الزكاة، وهذا الواجب المالي الذي يجب على الإنسان إذا كان عنده مال وله أحكام في بلوغ النصاب، النسبة التي يجب أن يدفعها، وهذه كلها تأتي تفصيلها. والركن الرابع صوم رمضان، وهو الإمساك عن المفطرات، الطعام والشراب والجماع في نهار رمضان. والركن الخامس حج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. هذه أركان الإسلام ومبانيه العظام التي يقوم عليها الإسلام، الذي سأل عنه جبريل عليه السلام، وأجاب النبي صلى الله عليه وسلم، أجاب جبريل على سؤاله أخبرني عن الإسلام بهذا، وهو الإسلام الخاص الذي جاء، الدين الذي جاء به النبي صلى الله عليه وسلم. فقال صدقت. وهذا كما سبق معنا أن الله عز وجل أرسل الرسول الملكي جبريل عليه السلام، الذي أشار الله عز وجل إليه في آيات في كتابه: إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. وفضله الله عز وجل على الملائكة، فهو أفضل الملائكة، فجعله رسول بينه وبين رسله، سفير بينه وبين رسله، يأتي بالوحي، فهو الرسول الملكي. والنبي صلى الله عليه وسلم والملائكة رسل البشر. إنه لقول رسول كريم، فصدق الرسول الملكي الرسول البشري، فتم التصديق، تأكيد على هذا الأمر العظيم، وهو هذا الحديث الذي فيه الدين، فيه الدين الذي جاء فيه الدين وتعليم الدين. قال لما ذهب: هذا جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. فقال صدقت. قال إيش؟ فأخبرني بعدها عن الإيمان. أخبرني عن الإيمان.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم أخبرني مثل الأولى، يعني يسأله. لم تنتهي الأسئلة، انتهت الأسئلة؟ لا. باقي هذا السؤال الأول وتم. الآن صدقه على السؤال الأول ثم شرع في السؤال إيش؟ الثاني. فقال أخبرني عن الإيمان. فقال النبي صلى الله عليه وسلم جوابا له أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. فقال إيش؟ صدقت. كان أمرا أيضا عجيبا، يعني يصدق هو يسأل، فعجبنا له يسأله ويصدق. فذكر النبي صلى الله عليه وسلم هنا أن الإيمان مغاير للإسلام ولا لا؟ لما كان الإسلام له جواب والإيمان له جواب مختلف دل على أن الإيمان غير الإسلام. يعني مغاير له. ها؟ يعني مغاير له. مغاير، نعم. وهي هذا الجواب الذي أجاب به النبي صلى الله عليه وسلم هو أركان الإيمان، كما أن الجواب الأول هو أركان إيش؟ الإسلام. هناك 5 وهنا 6. لكن هنا يظهر سؤال مهم جدا، وهو ما الفرق بين الإسلام والإيمان؟ ما الفرق بين الإسلام والإيمان؟ إيش؟ اي نعم هذا. لا، ما الفرق بين الإسلام والإيمان؟ هل هناك فرق؟ أحسنت. قال العلماء إن الإسلام هو في الأعمال الظاهرة، والإيمان أعمال باطنة. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما سأله عن الإسلام بين له أركان الإسلام، هذه كلها أعمال إيش؟ ظاهرة. وقوله تشهد أن لا إله إلا الله هذا عمل قولي يقول الإنسان، لا بد أن يقول. مسلم لا يكون مسلما حتى يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وهو قول يعني يقوله بلسانه. ولا يكون إنسان مسلما حتى إيش؟ يقيم الصلاة، ولا يكون مسلما حتى يؤتي الزكاة ويصوم رمضان ويحج البيت. فهذه أعمال ظاهرة، فالإسلام يدل على الأعمال الظاهرة، والإيمان يدل على الأعمال الباطنة، أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. هذه أعمال كلها باطنة في القلب، قلبية. أي نعم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. فالمقصود أن الإسلام معناه في هذا الحديث هو الأعمال الظاهرة. الفرق بين الإسلام والإيمان في هذا الحديث أن الإسلام هو الأعمال الظاهرة، والإيمان هو بالأعمال الباطنة. ولذلك فرق بينهما النبي صلى الله عليه وسلم. صار الجواب الأول غير الجواب الثاني. هل يعبر بأحدهما عن الآخر؟ نعم يعبر بأحدهما عن الآخر، لكن عند الاجتماع لكل واحد منهما معنى يفارق الآخر. إذا اجتمعا كما يقول العلماء افترقا، وإذا افترقا اجتمعا. فهنا اجتمع ولا لا؟ نعم. اجتمع في الحديث لأنه سأل عن الإسلام ثم سأل عن الإيمان، فصار الإسلام له معنى والإيمان له معنى. كون الإسلام له معنى خاص والإيمان له معنى خاص
قد تكاثرت الأدلة على ذلك كما في هذا الحديث. هذا الحديث يدل على أن الإسلام له معنى والإيمان له معنى عند الاجتماع. وأيضا في أدلة على ذلك كثيرة كما في قول الله عز وجل إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، هذا وصف وهذا وصف آخر. وكما قال عبد العزيز قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. هناك إيمان وهناك إسلام، ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، فبين أن الإسلام غير الإيمان. وقال الله عز وجل في الذاريات فأخرجنا من كان فيها من إيش؟ من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. هنا مؤمنين ومسلمين ولا لا؟ نعم. فقال لحظة فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. إيش؟ فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. هنا ذكر العلماء رحمهم الله أن المؤمنين هنا هم الذين كتب الله لهم النجاة بسبب إيمانهم، فعندهم معنى زائد على الإسلام وهو الإيمان، فكتب الله لهم النجاة بإيمانهم. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين، وهذا البيت من هو؟ بيت لوط عليه السلام، وزوجته هي مسلمة في الظاهر كما قال العلماء، لكنها ليست مؤمنة، ولذلك أصابها الله عز وجل بالعذاب مع قومها. فلذلك وصف الله عز وجل البيت بأنه مسلم وليس مؤمن لوجود هذه المرأة. واضح؟ نعم إن شاء الله. فالذي نجوا كتب الله لهم النجاة وهم المؤمنون، والبيت الذي وصفه الله عز وجل بأنه من المسلمين هو بيت لوط. سبب الوصف بأنه من المسلمين وجود امرأة لوط. واضح؟ واضح. فهنا يتبين أن الإسلام غير الإيمان في هذه النصوص، أن الإسلام مختلف عن الإيمان في مثل هذه النصوص. والإسلام والإيمان كما سبق إذا افترقا اجتمعا، وإذا اجتمعا افترقا. هذا له نظائر في كثير من المسائل، كلفظ الفقير والمسكين، ولفظ البر والتقوى. فالفقير والمسكين هو ايش؟ كلمتان تدل على الحاجة، فقر والحاجة، مسكين فقير حاجة ولا لا؟ نعم. هل الفقير هو المسكين؟ لا لا. أو يختلفان؟ يختلفان. ها؟ كيف يختلفان عبد العزيز؟ أحسنت، الفقير أشد حاجة من المسكين. فالله عز وجل قال في شأن الزكاة إنما الصدقات إيش؟ للفقراء والمساكين. فذكر صنفين، فقراء والمساكين. فقال العلماء إن المسكين مثل ما قال عبد العزيز فقير الذي يجد بعض حاجته، نعم. والفقير المعدم الذي لا يجد شيئا، وكلاهما مستحقان للزكاة. الفقير والمسكين كلاهما مستحق للزكاة. يستدلون بقول الله عز وجل وأما السفينة فكانت لمساكينها يعملون في البحر.
مساكين يعملون في البحر، يعملون ماذا؟ ايش؟ يعني يسترزقون، يطلبون الرزق، لكن هذه الحرفة والمهنة لا تكفيهم، فهم مساكين. فكل من عمل عمل واكتسب ولا يكفيه كسبه فإنه يكون مسكينا، ومن كان يكفيه كسبه فيض عليه لا يحتاج فإنه ليس مسكينا. فيعطى من الزكاة من كان يكتسب ولا يكفيه كسبه، لأن الله عز وجل قال إنما الصدقات للفقراء والمساكين. فهل يعبر بالمسكين عن الفقير والفقير مسكين؟ نعم، إذا افترقا يعبر بأحدهم على الآخر، مثل الإسلام والإيمان. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في معاذ فإنهم أطاعوك، لما أرسله إلى اليمن فقال فإنهم أطاعوك لذلك فأخبرهم أن الله قد افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم. ما قال في فقرائهم ومساكينهم، لأن الفقير يشمل، هنا جاء لوحده فيشمل الأمرين، لا يلزم أن يقول في فقرائهم ومساكينهم. فإذا اجتمعا افترقا، وإذا افترقا اجتمعا، كالإسلام والإيمان وكالبر والتقوى. البر والتقوى يعبر بأحدهم عن الآخر، لكن إذا اجتمعا افترقا. ودل البر على فعل الأوامر، والتقوى ترك النواهي. التقوى ترك النواهي، والبر فعل الأوامر. أما إذا اجتمعا فكل واحد يعبر عن الآخر. فلفظ المسكين والفقير والمسكين والبر والتقوى والإسلام والإيمان من هذا القبيل. فإذا الإسلام في حديث جبريل كما قال الأخ إبراهيم أنه الأعمال الظاهرة، والإيمان الأعمال الباطنة، لأنه اجتمعا، فسأل عن الإسلام وسأل عن الإيمان. واضح؟ واضح. وهذه المسألة، مسألة الإيمان إخوان، مسألة مهمة جدا. الإيمان ومعرفة الإيمان وما هو الإيمان مسألة مهمة جدا، وقع الخلاف فيها قديما. الخلاف فيها وقع قديما في عهد الصحابة رضي الله عنهم، حتى قال ابن رجب رحمه الله وهذه المسائل، أعني مسائل الإسلام والإيمان والكفر والنفاق، مسائل عظيمة جدا، فإن الله علق بهذه الأسماء السعادة والشقاوة واستحقاق الجنة والنار، والاختلاف في مسمياتها أول اختلاف وقع في هذه الأمة. فمن الخلاف الأول في أمة الإسلام الخلاف الواقع في الإيمان، فلا بد أن نعرف هذه المسألة ونفهمها. واضح؟ الإيمان. فما هو الإيمان؟ وما تعريفه؟ وما مذهب السلف فيه؟ هذه مسألة مهمة جدا، كما قال ابن رجب رحمه الله. الإيمان في اللغة تصديق لغة، كما قال الله عز وجل في سورة يوسف وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. فهو إيش؟ تصديق. لكن في الشرع هناك تعريف لغوي وتعريف شرعي. حقيقة يقول العلماء الأصول، حقيقة الشرعية اللغوية والحقيقة الشرعية. فالشرع له معنى، لذلك لازم نرجع إلى المعنى الشرعي. مثل الإحسان اللي سيأتينا. الإحسان لما يقال الإحسان في اللغة أحسن فلان إلى فلان كذا، كله إحسان. لكن الإحسان
كمرتبة من مراتب الدين أن تعبد الله كأنك تراه، كما بين النبي صلى الله عليه وسلم، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. هذا معنى الإحسان. فتحول من معنى لغوي إلى معنى إيش؟ شرعي. فهنا الإيمان أيضا له معنى شرعي، فلا يخلط أحد بين المعنى اللغوي والمعنى الشرعي. وقع الخلاف بالخلط بين المعنى اللغوي والمعنى الشرعي. فالإيمان في اللغة التصديق كما قال الله عز وجل: وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. أما في الشرع فإن الإيمان يشمل 3 أشياء لا يكتمل الإيمان إلا بها، ولا يقع الاسم تاما حتى تتم هذه الأشياء، وهي اعتقاد القلب وقول اللسان وعمل الجوارح. وش يا محمد؟ اعتقاد القلب وقول اللسان وعمل الجوارح، هذا هو معنى الإيمان. لا بد أن يكون فيه اعتقاد قلبي، ولا بد أن يكون فيه نطق باللسان، ولا بد أن يكون فيه عمل بالجوارح. هنا يتم الإيمان، يكون إيمان. ولذلك أجمع السلف رحمهم الله على أن الإيمان قول وعمل ونية. قول وعمل ونية. قال ابن رجب رحمه الله: والمشهور عن السلف وأهل الحديث أن الإيمان قول وعمل ونية، وأن الأعمال كلها داخلة في مسمى الإيمان. هذا مذهب السلف رحمه الله. أجمع السلف على هذا. وهذا كما سبق الخلاف هو من الخلاف الأول الذي وقع في أمة الإسلام، لكن السلف رحمهم الله مجمعون على أن الإيمان قول وعمل ونية، وأن الأعمال كلها داخلة في مسمى الإيمان. حتى إن الشافعي رحمه الله، الإمام الشافعي، حكى إجماع الصحابة والتابعين ومن بعدهم ممن أدركهم رحمه الله ورضي عنه على هذا الأمر، وهو أن الإيمان إيش؟ قول وعمل ونية. وقد ظل من لم يجمع هذه الثلاثة في تعريف الإيمان الشرعي. من لم يجمع هذه الثلاثة، الاعتقاد القلبي والقول اللساني والعمل الجوارحي، فإنه يضل في مسألة الإيمان. واضح؟ واضح. فمن من مذاهب الناس في الإيمان أنه القول باللسان، يقول قول باللسان، ويستدلون وما أنت بمؤمن لنا، يقولون أن الإيمان هو قول اللسان فقط، وهذا خطأ. ويرد عليهم بأن لو كان هذا الإيمان لكان المنافقون مؤمنين، لأنهم يقولون بألسنتهم ولا لا؟ يقولون بألسنتهم وليس في قلوبهم. فإذا هذا التعريف أن الإيمان هو القول باللسان هذا باطل، يرد عليه بحال المنافقين. والقائلون بأن الإيمان تصديق قلبي فقط، يرد عليهم بماذا؟ أن إبليس صدق بقلبه، بل إن الله عز وجل أخبر عن فرعون وملئه بأنهم جحدوا بها واستيقنتها أنفسهم. فهذا هل نفعهم؟ هل آمنوا؟ لم يؤمنوا. إذن التصديق القلبي هذا
خطأ القول به أنه هو الإيمان، خطأ لأنه يرد عليه هذا، ورد السلف رحمهم الله على القائلين به بأن لو كان التصديق القلبي هو الإيمان لكان إبليس مؤمنا، ولكان فرعون الذي ومن معه مؤمنين، بل أغلب الكافرين من هذا القبيل، لأنهم في قلوبهم يعتقدون أن هذا صحيح، كما يذكر عن مثل أبو جهل وغيره أنه سبب عدم قبوله هو ماذا؟ الحسد لبني هاشم، والله عرف أنه حق فاستيقنتها أنفسهم، قلوبهم استيقنت أن هذا حق، لكنهم لم ينقادوا، فلم يكن عندهم إيمان الحقيقة. هذا لا يمكن أن يقال أنهم آمنوا. أما من أخرج العمل عن مسمى الإيمان، أخرج العمل عن مسمى الإيمان، وهؤلاء هم المرجئة، مرجئة الفقهاء، فإن هذا يعني يرد عليهم بأدلة كثيرة جدا. العمل لا يخرج عن مسمى الإيمان، بل لا بد من عمل. ولذلك كان تعريف السلف رحمهم الله للإيمان هو أنه قول وعمل ونية، أو يقال اعتقاد بالجنان يعني بالقلب، وقول باللسان، وعمل بالأركان يعني بالجوارح، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. هكذا ذكر السلف رحمه الله في تعريف الإيمان. فالذي يخرج العمل عن مسمى الإيمان قد ضل في هذا الباب، والرد عليهم بأدلة كثيرة. فيرد عليه بقول الله عز وجل: وما كان الله ليضيع إيمانكم، في شأن القبلة، فإن الله عز وجل لما نسخ القبلة إلى بيت المقدس، إلى الكعبة، إلى بيت الله الحرام، تكلم من تكلم من المنافقين وغيرهم، قال هؤلاء الذين صلوا إلى بيت المقدس يعني لا تقبل صلاتهم. فقال الله عز وجل: وما كان الله ليضيع إيمانكم، فسمى الصلاة إيمانا، وهي إيش؟ عمل، وهي عمل، فدل على أن العمل داخل في الإيمان وفي مسمى الإيمان. وكذلك رد عليهم بحديث: الإيمان 70 شعبة، أعلاها شهادة أن لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. شهادة أن لا إله إلا الله وشو؟ قول، وكذلك اعتقاد، وإماطة الأذى عمل، فهو من الإيمان. وكما قلت إن الأدلة في هذا كثيرة جدا جدا. كقول الله عز وجل: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. جاهدوا، هذا ايش؟ عمل، فجعله من الإيمان. وكما قال: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون، تتجافى جنوبهم عن المضاجع، يعني يقومون للصلاة، سواء كانت صلاة الفجر في قول أو صلاة الليل، هذه صلاة، فسماها الله عز وجل من الإيمان. وهذه المسألة الطويلة، مسألة الإيمان، ذكرها العلماء في كتب العقائد، يعني يأتي لها تفصيل، إن شاء الله تدرسون هذه المسائل لأنها مهمة، لكن ناسب أن بسط فيها والبيان فيها لأنها جاءت في هذا الحديث العظيم بسؤال جبريل عليه السلام عن الإسلام والإيمان، وأن الإسلام له معنى معنى الأعمال الظاهرة، وأن الإيمان له معنى الأعمال الباطنة، وأن
الإسلام والإيمان إذا اجتمعا افترقا، وإذا افترقا اجتمعا، يعبر أحدهما عن الآخر. وهذا هو الجواب. ولذلك يستدل بعضهم بهذا الحديث، حديث جبريل عليه السلام، على أنه ليس يعني الإيمان والإسلام بمعنى واحد، وأن المعنى وأن الأعمال ليست داخلة في الإيمان. وهذا الاستدلال بين العلماء خطأ من استدل به، وأنه بهذا التفصيل أن هذه الألفاظ إذا اجتمعت صار لكل واحد منها معنى، وإذا افترقت صار يعبر بأحدهما عن الآخر. هذا هو الحق في هذه المسائل المختلف فيها. فهذه مسألة مهمة وعظيمة. وقد قال الأوزاعي رحمه الله في هذه المسائل: لا يستقيم الإيمان إلا بالقول. يقول الأوزاعي رحمه الله من أئمة الإسلام في العصر القرون الأولى، قال: لا يستقيم الإيمان إلا بالقول، ولا يستقيم الإيمان والقول إلا بالعمل، ولا يستقيم الإيمان والقول والعمل إلا بالنية، يعني القلب إلا بنية موافقة للسنة. لا يستقيم الإيمان إلا بالقول، ولا يستقيم الإيمان والقول إلا بالعمل، ولا يستقيم الإيمان والقول والعمل إلا بنية موافقة للسنة. وكان من مضى من سلفنا، يقول رحمه الله، لا يفرقون بين الإيمان والعمل، والعمل من الإيمان، والإيمان من العمل، وإنما الإيمان اسم جامع كما يجمع هذه الأديان اسمها، ويصدقه العمل. فمن آمن بلسانه وعرف بقلبه وصدق بعمله فتلك العروة الوثقى التي لا انفصام لها. ومن قال بلسانه ولم يعرف بقلبه ولم يصدقه بعمله لم يقبل الله منه، وكان في الآخرة من الخاسرين. هذا كلام الأوزاعي رحمه الله. والسلف رحمه الله متفقون على هذا، أن الإيمان إيش؟ قول وعمل ونية. قول وعمل ونية، يعني اعتقاد قلبي. ونقف على هذا لأن الحديث طويل في مسائل كثيرة. حديث جبريل عليه السلام لا باقي في بقية، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جزاك الله خير يا شيخ اسماعيل. نعم، تقول في سؤال؟